ليليك يا رسول الله اللهم ليليك يا رسول الله يا سلام بدينا نتحركوا دار قال لك الى شتي الحاله على الحال ماليه الله يسترها امين وهذا الحاله امين امين 10 ايام امين تشري امين غدا جاي امين سيدي عليك امين يرد عليها امين بركه امين امين الوالد ديالها والخيال امين والحباب آمين. والدار الله يخليها فينا بركه شاده في هذه الحاله وساكنها وهاد الجواد عنات بهم كبرت بهم الله يخليك في الخير الله يخليك في العنايه آمين. اللي يعرض على الحساب آمين. اللي هو حجيب وهو قلبيك آمين. مرحبا بك مرحبا بك التيسير والدار امين امين والعاش قلبي ندخل فيه باقي ما تجيش تاني انا قبال وايمان الله امين الله يخليك لي امين امين عشقك راحه امين الله يسرها امين يا حضرة هذا الجوال يا معنا امين امين الزاويه واللي غادا خدامه الزاويه امين
وانا لها صحه وصحه الله يقضي غرضها الله يكرمها الله يحفظها الله يسترها وانا لها الصحه والسلامه دخل السالمه دخل السالمه باذن الله الله يوفق لها الايمان يحفظها الله لها تجري تجاري الله حبيبها والوليد والحباب ودارها الله يخليهم هذه الشيء امين امين والحمد لله رب العالمين والعافيه سيدي علي هذه الشيء فاطمة الحاجة فاطمة الحاجة الله يسترها امين حجة فاطمة صلى على النبي وجه المقصد الله يسترها الله يقضي اللهم صل عليك يا رسول الله اللهم صل عليك يا رسول الله يا جماعة وانا عبد الرحيم الله يجعل امين الله يحفظك يرى الهدية ديالها وقولوا معايا امين خلصنا هاد القبور يمشيو عامرين عند ربي هنا حشمنا مع الخدام وما تيقصدونا لا مازال ما كاينش الجدال مع الريح مازال ماشي يا ربي حظك الله خير يجعل خصك فيها البركة هاد فاطمة اللي نواجهو الله يقضي الغرض الله يحل العقدة الله يجمع الشمل الله يجمع الشمل خويا الله يجمع الشمل ديال خياتها الله يبعد هذاك الصداع عند الله الله يخلي الخاوة والزينة بإذن الله برسول الله الله يجعل إخوانا من عبد الله المدرسية الله يحفظها آمين آمين والحمد لله رب العالمين صلى الله عليه كلم الحاجة الحاجة بغينا الله يجعلها تفرح بينا الله يجعل فرحها وتتعاوننا في الموسم شكون اللي تكرير هذاك الحاجة اللي تعطيك النص الحاجة اللي تعطيك النص ديالو بغينا الله يعطيها الصحة بلا محنة بلا عادة هذا اللي بغينا جيت تقول لك هاك باقا معك بين علي نواتو توصل وهي كلمة تتعاوننا بين ربي يعاونها آمين. بين الصحيحة آمين. والسلامة آمين. آمين. هذيك البنية آمين. ما يقدر الغرض ديالها يا رب. بين هذيك العقدة الحمد لله هذاك شي نية وعن تخليفية المنتهى في هذا الحال بين اتقوا الله في غرضها الله يجمع شملها ويشمل وليداتها يدي غرضها يعود لمعرض الله يبردو آمين آمين الحمد لله رب العالمين والنية يخلص الله لا اله الا الله يسهل عليك ها هي طالعه امين العادي هذه عطيناها من عندنا من على الرقبه ديالك خيرها الصابه خيرها الصابه وعاوتاني في الملك والحول والحول تيجي والحول بوحدو هذا الاخر هذا ديالكم بين الريال باش شفتي العاده وباقا فهد عرفات وهي الحرب بالباع وأيدها وباقا في الكلمه وصلت ليا صلى الله عليه وسلم هي الحاج ويا باك ايه هادو هما اللي كنخدم معاهم الله يخليها لنا بركه شوف من الطريق جايه من الدار الله يجعل ربي يحفظها ويسخرها قال لي لك التليفون امين شوف فين كاين هز الجلابه برك هذا شكون اللي جابها واش اللي قال لها شكون اللي عيطنا وليدي على الله راه فراشتنا مع الحباب ان شاء الله فينا عبد الرحيم ما تجيش اسمع نائب الرئيس الرئيس ديالنا انا كاتب من الرئيس الله يستر الله يكرمه الله يحميه الغرض ديالو بين العام بين هذا الرئيس والسيرفيس يخرج على خير بين هاد المقدمين يجي الصيد مشى الطريق وهاد الحاله الله يخلي حالها الله يخلي الحاله سليمه الله يخلصك بنيسه بين هذوك رجال الله يكون عليك الصوره بين هذاك المكتب مع بين هذاك المكتب ديما بقى مفتوح بين اللي جاي يدير اللي جاي يتعدى باذن الله برسول الله الله يخليكم لنا باقي ما سب طلع النهار وكاين بيلالي
عافاك والله ما نعاود مركنا صافي حسيتي بيا واجز انا خويا حمزه حفظك كل شيء على الله الله يجعل ربي يحفظها ما تخليش خاوي ردونا تنساها الله يهدر واللي الله يضحك تنساها والله تنسى الله سبحانه وتعالى بكرم الله من الساعة اهلك نقل ناسي وما تهلكونا هما ماشي سعية هذه هما تهلكونا الله يستمعني والله اللي تهلكوا انا عندك ما تقصرش وما تقصرش هذاك الشيء اللي نعسيها والله كي كان صيفتك عين وهاد اليوم والله ما نعس يومين يومين كنعس حتى الصباح هكا حتى الصباح وانا سيدي هذا المرضية اللي عمرتيها ولا ما خديتهاش الله يعمرك الله يشهر ربي يسترك ويحفظك الله يخلي الحال الله يرقيك الله يقضيك الغراء الله يبلغ المقصود ديالك كي سمعتي كيف والطلب اللي تطلبوا من الله ما يجعلكم امين امين الحمد لله الله عاشق قلبي صلى الله عليه مسلم جلس قدام وما عندنا نتخلص مسائل الرباد اكبر بين المسلم سهل وسالم وسويل معقل عليها كمين سالم وسويل نعطيك هذا سالم الله يخليها على زين هذه الخليفيه هيك يجعل ربي تخليه لما نحكي ديال ونلوحوا ارض الله يا يستر ربي يا ربي بين الصرح والصرح ما يخطاش النحل الله يخليك والبحيره البحيره بغيناها تحمر والسويلات وزيد البطيخ وزيد الكواس بغينا علي الوهد وصل بها الله يكرمك قتلت عافين ما حط يدو يصدق وبغينا يربح يا والله نسمح بالفلاحه وجاي يا اقسم بالله الا ما سقى كان عايسقي هو من يسمح لي روجه ما يتخرجش ولا من جا المحبه وجا وتحال والحاله الله يخلي حالتهم زينه امين امين والحمد لله والعاشق قلبي والنية خلص الله هذه المرضية الله يسترها الله يقضي غيرها الله يجعل ربي يفضل الله يسترها الله يقولها ما نقولش بخير وعلى خير يجعل ربي يسترها الله يقعد فيهم راه ما وين الله يقعد اللهم يا رسول الله يخلص امين امين والحمد لله رب العالمين واش تلعب قولي مازال خويا السير عندنا الكرامه الخليفه راه كيتهوتي وعند الخليفي نقولوا قال ما تخشي لك والسير عند الخليفي هذا عندي هنا نقولوا خلي الماعون وخلي المعون اخوك تمام ولا عاد ولا فيها يا هو دخل والسير عند الخليفي وعلي الحمد لله على الله العطريه لا واحنا وصلنا الحولي صار كي صار العطريه شرا الحولي شنو عندك هذا ديال الخليفي هما وحفظك خايبين
بوبكر ديودي
الله صويك يا جامي امين الله يستر امين امين الله يخليك حالة زينة امين برسول الله هاي الجلابة امين جلابة سخون امين جابك الله امين والله اخويا ما كناش من ذاك في الطريق صح شكون الجهل ديك الساعه ما كناش من ذاك الله يعفو علي احمد امين الله يعفو علي احمد الله يعفو علي احمد الله يعفو علي وتكون هذه حد الباس عليك الله يعفو عليك